تداولت وسائل التواصل الاجتماعي خبر مقتل الشابة طيبة العلي خنقا بيدي والدها في الديوانية بالعراق، وانتشر وسم حق طيبة العلي مع مطالبات بضرورة وضع حد للجرائم المتكررة ضد النساء وتعديل القوانين الخاصة بالعنف الأسري، حيث قلبت حادثة الشابة البلوجر طيبة العلي المجتمع العراقي ومواقع التواصل الاجتماعي رأسا على عقب بعد أن أنهى والدها حياتها على يديه بخنقها. ففي محافظة الديوانية بالعراق كبرت طيبة العلي جنبا إلى جنب مع شقيقها قرار، ولكن في مجتمع منغلق. لم ترتاح طيبة العلي وطارت بأوجاعها إلى بلد أخرى، خاصة بعد تعرضها للتحرش وهي تركيا من أجل الشعور بالأمان، وفي سنة 2017 طلب أهلها منها الرجوع إلى البيت. عادت طيبة إلى العراق قبل عدة أيام للاحتفال بفوز منتخب بلادها بكأس الخليج، وزارت لأول مرة بغداد، وهناك فكرت أن تذهب للقاء والدتها قبل أن تحلق مرة أخرى لتركيا. وقعت مشادة كلامية عنيفة بين طيبة ووالدها، وحاولت أن تنهي حياتها، ولكن والدها حمل عنها عبء الموت وخنقها حتى الموت. لم يهرب الأب واتجه إلى الشرطة ليسلم نفسه، وهناك قال دوافعه للقتل وهي غسل العار.